بحسن باخذ 2000 من هي ال 10000 اللي انا عم بقدم له اياها، قام قلت بحسن بساعد 20 دكتور، 20 ضرب 2000، 20000 يورو بالشهر. 20 ضرب 2000 يساوي، الو؟ شركة الهواتف العالمية في الكرة الأرضية، انتم ما بتفهموا؟ اخرس وانشب، ولك الآلة الحاسبة عندكم عم تطلع غلط بالهواتف. شلون 20 ضرب 2000 يساوي 40000؟ شلون؟ ولك الله يخلينا بس الأستاذ البليونير أديب، كنا ضعنا، لأنه 20 ضرب 2000 يساوي 20000. والله لخلي الأستاذ أديب طالما يعني طالما قول السؤال تاني. ب1,000,000 دولار يفجك. ماشي يا جماعة المدارس. السلام عليكم. بس عزيزي المشاهد، بس ثواني، انا اسف على المقاطعة والله العظيم ما قصدي، بس هيك يعني like وهيك واشتراك، الله يرضى على اسمك هيك، انا والله يعني جديد وهيك وحركات، عرفت شلون؟ خلص ماشي حملت، يلا بس لانه نزلت لتحت، شغل ال intro لافقع عين المصدقين هسه. صار عندي شركة عم بساوي الشغل اونلاين. ايش هو السبب المنطقي يلي خلاني اطالع اول $1,000,000 بحياتي؟ انا تخصصت باطباء الاسنان، وفكرت اول شغلة ايش هي اكثر مشكلة عندهم اياها اليوم؟ قام اكتشفت انه هن ما عندهم مرضى كافيين بالعيادة. شلون بحسن اعطيهم مرضى كافي؟ استاذ دقيقة، انا بحسن، انا اساسا مليوخنير، بس عاد ما بحكي قدام حدا مشان الحسد والعين. ايه استاذ، بروح بجيب كنافة، بحشي الكنافة حجر، بوزعها على الجيران، الجيران اسنانهم بيتكسروا، بيجوا لعندي بيخبصوني قتلي علي في نص بيتي. بعد ما يجوني ويخبصوني قتلي في نص بيتي علي، بروح بعطيهم رقم الدكتور يلي انا راح سوي له اعلان مشان اخذ $2000، ضرب 20 يساوي 20000. قام اكتشفت انه اذا عملت اعلانات عن طريق الفيسبوك والانستغرام بحسن بضيف له مرضى اضافيين. ويلي يا استاذ، والله عندك مخ في شخ، مخ بشخ افكار، افكار بشخ افكار. قام قلت بحسن بساعد 20 دكتور، 20 ضرب 2000، 20000 يورو بالشهر. يا خرا شنو هذا؟ استاذ 20 ضرب 2000 20000. استاذ اديب، انت كاين تهرب في حصة الرياضيات تروح تعمل لك هيك مليون وترجع؟ كيف الهدف قدامك واضح، بعد سنة سنتين ثلاثة maximum بتوصل على الهدف. بدنا نتعلم، بدنا نطالع ملايين. حلو، الهدف قدامك واضح، بعد سنتين ثلاثة بتوصل. حلو، وصلت. بعدين؟ بعدين مين بيجي؟ مين؟ اهلك الناس السلبيين. ليش الغلط استاذ؟ اهلك وحدك السلبيين. ايه بيجوا بيعملوا هيك، بقول لك لا لا مستحيل توصل، صعب، خليك انت عم تدرس. ولك يا استاذ، انت حكيت الهدف قدامك واضح، بعد 3 سنين انت وصلت. طب حلو، انا وصلت، ليش لا يجوا اهل السلبيين بعدين؟ خليك بالمدرسة يعتفوا ملايين. oh my God، شركات، عقارات. خليك بالمدرسة، اتعلم 20 ضرب 2000 شقد بيطلعوا. امي طلعت من غرفة العمليات مشان تساوي ركبتها، مسكينة ركبتها عتوجعها. قام طلعت فيني هيك قالت لي الحمد لله ابني، هدول الناس مثل الملائكة ساعدوني مثل العادة. بل يا استاذ، مو هدول نفسهم جماعة المدرسة، الاطباء والدكاترة والمهندسين يعتفوا. انا وعم بحكي معها عقلي الباطن تلقائيا راح على صلاة الجمعة بسوريا. بعد ما نخلص صلاة الجمعة نقعد كلياتنا مع الإمام ويقول اللهم بيوتهم للكفار، اللهم دمر أولادهم، آمين. بعدين نحن نطلع نقدم لجوء عندهم مشان يساعدونا ويعطفوا علينا. سبحان الله أستاذ، انت عقلك الباطن رهيب. انت عقل الباطن بيروح بجيب واحد من سوق البلي بلبس شيخ وحطوا بعاله انه هو عم يدعي اللهم كبرنا يا سارة، اللهم امنا يا رب العالمين يا الله. بجي بدعي اللهم دمر، اللهم عفس، اللهم الله ياخذك يا رب يا استاذ. طيب يا استاذ، مثلا هلا انا YouTuber جديد، اجى حدا وحط لي هيك تعليق بايخ، تعليق سلبي، شو اعمل؟ تعليق سلبي بيجيني رح اساوي 5 push ups. بنات بيعشقوا انه تعصر ليمون قدامه. تحسسهم برجولتك. ما بعرف شو. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك اضحك. يلا تحبني ولا ما تحبني، وضعك ترى مو عاجبني. الملك الأسمر. استنوني، ما نسيت الاشتراك واللايك، ما؟ الله يرضى عليك.